حياتك بلا معنى لأنك فاتر ولست باردا ولا حارا. أنا مزمع أن أتقيأك من فمي. حتى متى تعرجون بين الفرقتين؟ إن كان الرب هو الله فاتبعوه، وإن كان البعل فاتبعوه. احذر، لأن الرب إلهكم إله غيور. افهم فتحب الرب إلهك من كل قلبك ومن كل نفسك ومن كل قوتك. فلنسمع ختام الأمر كله: اتق الله واحفظ وصاياه، لأن هذا هو الإنسان كله.